غلام، هل أدلك على 3 إن فعلتها أحبك الناس؟ لا. اوكي بيبي اللي يريحك. استبشر الشارع السعودي خبر مقتل عبد العزيز المقرن بفرح وسعادة بالغ. سيارة بعدين واحد جيمسي 4 نفر يجي بعدين يجي شرطة يجي بعدين وهنا في كله سكر. كما حزين لأن مصيرك مؤلم. لما لم تضع لايك ولا حتى الكومنت؟ ولكنه يتفاعل في بعض الأحيان يا سيدي. يتفاعل مع غيري. ألم أحذرك يا هذا؟ قوم تلقاني فازع لك اني انا الشراني وكونك تنخاني لعنا لك حسه يوم العرسه جيناك بهايه واهلك وفايه هم الحجايه وللحق غدرة الرجال كذب يا هبه يا هبه يا البيكه اكسر راسه راح ادوس بك والله لعن خير انا اللي راح العن خير ولك تعال انت جي الحين ما تستحي. صاحب المحل والزبونه اشهدوا انك بكت من المحل. كذابين يبي يلبسون التهمه. يعني تنكر ولا سيارة؟ الله يلعن ذا الوجه. عجبك؟ بس يبغى كون بليس. كيف طعمه؟ حلو. طيب ايش رايك اوريك حركة القرش الاسود؟ ما حد يزعل مني، اكثر الشباب يسوون نفس الحركة البويخة، من قدامك يمدحونك، من وراك بيضرب السكين في بطنك. You think you can beat Ryback by yourself? Yes. يا كذاب يا كذاب يا كذاب يا كذاب. حطيت ما حطيت بيتكلمون، وانت ناجح بيتكلمون، وانت فاشل بيتكلمون، وانت ما انجزت ولا شيء بيقولون يلا لا هو اللي ناجح ولا هو اللي فاشل، قاعد حاط ايد على ايد. طيب شو اسوي؟ And the night before that and last week before that I did it. Wait a minute. Look who's back. The Lunatic Fringe. يطمع الطمع بهوانا غناوي اشرب الفنجان وداني طويل والله اني بشعر عد الرهاوي اخذ الجد معي والمسائل ما قضيت العمر كله بالمناوي كل شيء الا بغيت امشي واجيلك ما قضيت العمر كله بالمناوي كل شيء الا بغيت امشي واجيلك. Hey.